ذات عصر كلها. والقبائل الموجودة في الكويت سواء كانت أو في الخليج امتداد طبيعي للأحواز وامتداد الأحوازين طبيعي للخليج. انشطت من قاموس سواء المثقفين أو الساسة أو حتى القوميين العرب. قضية الأحوازين والأحواز انشطت نهائي. وأنا هنا أنا إنسان مش سياسي، إنما كمواطن أحوازي عربي. شيعة والسنة وشيعة والسنة إلى متى؟ أنا أول السنة أنا ما نشري. أنا كنت شيعي تسنن وبيتنا كله تسنن. بس هذا مو هذا أنا سؤالي. إلى متى إحنا في دوام؟ أنا أقصد الخليج والسيطرة تامة، سواء الاستعانة في الدول الغربية ويمين ويسار إيران، أي كل بين فترة وأخرى جنوب لبنان الحوثيين في السودان، وصلت مصر، وصلت يعني العقلاء العرب أو المفكرين العرب ما قعدوا بينهم وبين أنفسهم دقيقة واحدة من أجل هذا الشعب. ما يستاهل هذا الشعب إلا فضل عليها الكويت بصفة خاصة والخليج بصفة عامة. ما عندنا احنا تفرقة. انت ممكن الشاعر عبد المسيح الأنطاكي إنسان مسيحي، قبل ما كان يجي الأحواز كيف يرحبون به. اخواننا المسيحيين اللبنانيين المارونية لما طلبوا بناء كنيسة جو الشيخ أزعل. الحسيني لما طلب ترميم القدس اجى الشيخ أزعل. واغوار كثيرة. واتمنى مثقفين العرب وخصوصا انت يا دكتور من قبيلة معروفة وتكلمتوا عن القبائل، واحنا نقول لكن المصلحة العامة إيران قاعد تلعب في المنطقة لعب. والأحوازيين تعرفون انتم مواقف الأحوازيين شنو هو. وأرجوك رجاء ما أريد أنا رد دبلوماسي خلي يعرفون الحضور هذا تعرف. رد دبلوماسي مرفوض من عندك، خليه وامشي. تفضل. اشكرك. يعني المشكلة الرد على شنو يعني؟